وعلاش تزوجتي بيا؟ هي قالت لهم راه كيشرب l'alcool وكيدير. نكملوا ولا نسكتوا؟ كمل كمل كمل. قالت لهم تلاقيت معاه في جرده كيشرب l'alcool، ويلي ويلي، وراه الشراب كنت كنشربو انا وياك. نعم. الشراب كنت كنشربو انا وياه، ولكن ماشي l'alcool، كنا برزقنا، واخا مراتي كانت كتشرب معايا. انا اللي عارف شنو كلاو، فين كليت العصا، ما بقاش في المسمن وهزت التسبيح. اويلي ويلي على التسبيح، وقولي سبحان الله وبحمده وسبحان الله العظيم، والله ما تقولها بالله، ما بقاش في التسبيح. هي بالعكس كتقول لك انها هي من عائلة يعني الله الله. محافظه. اه، محافظه. وانك تتفليتي عليها، شنو؟ اه، الحمد لله، انا تفليت عليها وتعديت عليها. ها البار الاول، négociant، ادوروا عبر المحيط الثاني، سيروا لل métropole، سيروا لاستوريا، نوريكم حتى الديور فين كتفسد. فلوس مشات في الشراب. حتى ماشي مشات في الشراب، الله، فلوس راه عطيناهم، حتى مشات في الشراب. راه حنا منين شفنا راسنا غنغلطوا قلنا اللهم الحلال. شحال دوزتي معاك قبل ما تتزوج؟ شوف شحال من واحد كيسول هذا السؤال. دوزت معاه 4 شهور، واول مرة اول مرة والله اول مرة غنقولها لك، اول مرة غنقولها لك، دوزت معاه شهر واحد وجوج وثلاثه. ثلاثة هي la procuration، ياك؟ هاد 3 شهور في الحرام، الله يسمح لينا. مشيت معاها للدار، داتني، عرفات عندي الفلوس. داركم مشيت ولا معاها. دار؟ لا، دارها. فين كاينه دار؟ املاك البرنوصي. وشهر 4 تزوجنا، قلت اللهم نتزوجوا. هما الحلال. ومن الربعة الخمسة رفد صباطك ما بقاش قاعدة، خلاوها الجزائريين. هي هذيك، حيد بحالتك اشهر. شفتي؟ وراه ماشي نشفت، راه هي نشفات. اوال. وفينا هو. ملي تزوجتي شحال كان عندك في الرصيد ديالك؟ منين تزوجت ديك الساعة قلت لك راه كاين الاموال. كي خرجات كتقول لك ما عندك والو. اه، مسكينه، هي اش تخرج؟ هي راه ما خصهاش دابا، راه ما بقاش تخرج. عرفتي علاش؟ عرفتي شنو هو الربح عندي دابا؟ والله ما بقاش غتدخل شي بار ولا شي بلاصة تشرب فيها. عرفتي علاش؟ تشهرات، حيت الا دخلت غيقولوا لها اواه وانت هي مزيانه وهزت التسبيح وكتسيبي المسمن وجاية للبار كتشربي وغادا تفسدي. ووليدي راه حق لا اله الا الله الا فاسده، بالله العلي العظيم، وما كنتش غنقول هذا الشيء. ما نقول لك واحد الحاجه، انا في الاول نقول لك واحد الحاجة باش تفهموني مزيان، حتى هذا الشيء ولا كيعصبني. انا نهار خرجت، ياك، نهار جا عندي حمزة هضر معايا، اش قلت ليه؟ قلت ليه انا راه كنطلب المغاربة واحد ولا وحده يكري لي عبيت وما جبدتهاش. donc كون كنت باغي نجبدها وندير التشهير ونخرجوا للعالمية غنديرها من الاول. راه شوف دخل على التصاور او واحد التصويره غتشوفها، شوف على الطبلة محطوطة في رمضان، شوف هذيك الطبلة شحال فيها، وقول هذا راه ولد الحرام. واقيلا انا واقيلا ولد الحرام كنت مجوعه على الطبله. شوف راه كاينه في الفيسبوك، راه هزوها شحال من وحدين كاع في التصاور، راه باقا ما نحيدهاش. كانت معنا واحد السيدة هي صديقه. شنو اللي ندمتي عليها بابا؟ يا ودي ندمت درت هاد الفيديوهات، وحق لا اله الا الله. علاش ندمتي يا خويا؟ وليت كنشوف شي وحدين ما فاهمين والو، ما عارفين والو، وما عنديش انا فين نشرح لهم، ولاو كيتهموك. وسير صاحبي ما تتهمنيش. انا نقول لهم واحد الحاجة من هذا المنبر، الناس عيطوا عليا من برا، ياك؟ اش كيقولوا لي؟ كون على صح ولا كون كذاب كاع، ابقيتي فينا حيت كتنعس في الزنقه. المغربي ما خصوش ينعس في الزنقة بغض النظر على العيالات ولا على الشراب ولا على الفلوس ولا على اي حاجه. ما بقاتش في الشراب، راه حنا كنا كنشربوا.